يو السلام عليكم، عاودت من جديد مع توقعات تاع les matchs تاع la Coupe du monde. هذه المرة رشقت لي على المروك والبرتغال parce que المنتخب الوحيد اللي ما درتوش التوقع تاعو. dommage كاع les matchs تاعي اللي درتهم مع العرب كاع خرجوا صحاح وقريب score كيف كيف. راهي عندي مسؤولية كبيرة، على بالي بلي غير ربي اللي يعلم الغيب، mais هنا شغل ماشي رهان وماشي زعما تعلم الغيب، mais شغل عفسه غير هكا توقع برك، مش عفسه اللي تضر ولا مخالفة ولا. مهم ماشي بزاف باش يشوفوا les vidéos، قال لك ما نخلطوا والو ندخلوا direct. كريستيانو كاين يلعب، كاين كريستيانو هو الكابتن. right ما كاينش في فيفا كالعادة، راكم تسقسوا اذا كنتم تسقسوا، اذا راكم تتفرجوا، اذا لحقتوا هذه الدقيقة كاش المروك في الفيفا، donc تحتمت عليا روح PES. en plus راك شايف نلعب هاك وهاك. توقعات تاع PES هما اللي خرجوا خير، راهي تبان لي. donc dommage مصر éliminée، malgré que مازالت عندها chance صغيرة اللي هي لازم السعودية تربح غدوه، mais صعيب contre الاوروغواي صعيب، mais حتى عفسه مستحيلة في كره القدم كيما على بالكم. وديها خلينا نتيرو، mais الاوروغواي ترسانه اللي عندها خشنه جدا، يعني شو راني نروح ناحية البالو بال tirer باتي راني في PES. اروح رونالدو، رونالدو. المروك عندها chance غدوه contre المروك، انا تبان ليا يعني بالقوة تاع اللي عند اوه زعما نهضروا من الماتش اللي شفناه contre ايران، capable المروك تحدث الفارق، parce que البرتغال صح تلعب كمنظومة وتلعب دفاع وكاع شفتها، mais تبقى عندها ثغرات و تبقى ضعيفة واحد شوي، ماشي خشي. روح روح جدك روح. أن نلعب بال niveau العالي، نجم متميز هو اللي يساوي اسطوري في ال PES في الفيفا. ماهم كريستيانو رونالدو شوف في كوفري، او لا لا ما تتمسخرش كيف توغل، والله ما شفتو ذاك الجوار زعما كي تشوفكش معدل لا لا شي هكاك. mais المهم وما نشوفو ما نخلعش كيف خرج وحده، حط بالو شبه رامي، والله لا راهم يلعبوا. شوف ثلاثة عليه وتفوق ودا بالو صاحبو، او لا لا لازم نربح باش تربح المروك غادي. ذاك القط وقيلا جابهم كاع صحاح التوقعات، راه خشين ياه. نبغيك بصح ما ديروش دب، يحرق يحرق. انا ما فهمتش الدب الروسي علاه ما ديروش دب، ما صابوش دب في الروس. اوه كتريبليتو، اي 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 عباك ذاك ال timing تقرا عليه. ها هو هدف التعادل. Oui ما صش نقول لك، والله ما صش نقول لك، اللي نقولوا لك قليل. وعلى هذيك تيريها بالجنب هذيك. اوه ما تشاهاش صوتي لهذيك يا حمار، غير سيليكسيونيتك ما تمسخرش بينا. راه البالو كريستيانو، هيا روح روح. فهمت انا كيفاش راهم يلعبوا، وحدهم يتنحى لهم بالو. مروك ماهيش خشينه بزاف، لمن هذه لكريستيانو بلاصاها، كريستيانو ما بلاصاهاش، راهي عندي كورة وراه يدونا بالو، ديت له بالو، عاود دا بالو، والله ما يجي عندك بالو. شك في تريبليني، باسون فات عدا طاها له وحده خرج. او شتو كريستيانو شادر ولا ما شتوش؟ ليكم كيف باساها كريستيانو، جي اضافه شابه فج ليكم sans voix كيما رونالدينيو. حرج بيا يا كريستيانو، حرج بالمروك. باك نوري لك الترسانة المروكية ليك سبارتوني بالو ساع. هي عجبتني المروك، هي الوحيدة اللي لعبت ماتش مليح. تونس شوية ثاني. Oh là là، كيفاش راهم يتوغلوا. défense راهي فرشة كاع حق. عطيها راه نعطيك بالو، روح روح انت نعطيك بالو. طلعت له في وجهه، هو ما امنش، باسيت للتحتاني دالي ballon، dommage. راكم تشوفوني نخسر كرات، mais مروكي تخسر كرات ماشي انا. كيف واحد شوية ضعيفة في PES. شحال دايرين 77 ولا شحال؟ طالو صفرة هذاك officiel. يمشي عاود دا بالو، ما درت والو، على بالي بلي ما درت والو. هيا روح روح، شابه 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 شابه. Yes، باتي راه ولا لا؟ باتي راه. ومن بعد قلت يا صبرت البرتغال ماركات، parce que بوها فاتت باش هي هذه اللبسه، ولا توسوس قلت هما ماركاو. نسيت بلي انا نلعب بالاحمر. ويقول لك هذا نوب كاع هكا ما باش نقول باش هو يلعب. انا تخلطوا لي les couleurs كي قلت لكم مرة ترجع روح روح. بصح هذاك القط اللي داير التوقعات ما ديرولوش كاش النيل، ديرولو شغل هكا تربح هذه ولا هذه. كاش هذه زعما تاع في الوسط اونكا النيل. It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and focus now, just to try and get a little control on this. راه نربحو بالك. They come for the break with nothing to separate them. The score 1-1. طاحت غلطة حياتك. روح جيت حنقول له كريستيانو روح. كان والو، ما كان والو، زيد عليها الاربيت. تمسخرش. كاباو كاباو نزيد الهدف الثاني. بات لي الصفرة ولا الحمراء. شفت العلم تاع المروك. يا يلعب بيا، يا يحرش بيا. كان والو الاربيت راهم يزيدو عليها. يا داك السيد ما طالوش الصفرة parce que دخل deuxième mi-temps. وعلاه وعلاه ولعب اند. ايوا العب اند مليح. جيبالو روح. جهلت درك على بالك، والله الا جهلت. انا قلت راهي في 90 سيد طالو ما تخرج بيه. جندب يا انه حيوان وجندب. شو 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 فهم يدوروا بال. اوه خرج بال. عندي واحد العفسة، انا ما بغيتش نتيري ونزروط بال، نلعب les passes في la défense الداخل. اصبر روح. Capable تعمل هالمرة contre البرتغال كيما قلت لكم، مش عفسه خشين. En plus المروك يتقن. والله ما باسيتها للور. Non non، شبه ال gardien، شبه حنوني. Oh là là، man of match هو ال gardien. كاش متابعة؟ ها طلع وروح. البرتغال رجعت la défense هي هاك. ندير لك غير كاينة حيلك بال. Non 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 non، محدود عنده ما يدير. راه بالو خاطيك خاطيك كرة. شبه روح في الوسط، روح في الوسط، اعطيه لهذا. شبه جو جو، مازال ما عطيكش بالو، توغل. شبه روح. شيفا شيفا مثل حيباسي على الفوق، دار عكسي الهيش. كوتينيو اللي سمعت كوتينيو. نعم شيء. ارى بالو ما تعرفش تلعب. ارى بالو روح. اشيل هذاك اللي فوقك. ايوه كنت نخبش، اصبر روح. بس نخبش خدعني. والله جاي ناحية البالو كي ما كنتش نخبش. Non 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 non، ال gardien شجبد، ال gardien شجبد. راني رايح بعد 5-0 ولا. Cristiano Ronaldo, decent looking ball. It's come through. فيها He's had a أرواح. quick look inside. Portugal merit full mark. That's a foul. اعطي له حمراء l'arbitre، حمراء l'arbitre. هذا يحشني الكلب. That looks like a final warning. Still no card. جندب تاع العيا. طال والو. باصيت على الفوق طاح لتحتاني. Dirar مازال كاين امل. goes wide. مازال كاين امل. Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb. شابو ماشي شابو. And it's Andre Silva. Andre Silva! ماهوش باغي ماركو. In for the follow-up. Oh, it's ديري السحور يا محمد. Well, maybe the tension around this game والله is ما شرطه. because he should have put them ahead now. تحرش. Oh, he شتو شرطه ولا really ما wanted شتوش؟ that. Yeah, and والله you can واحد hear 100 how the chance. crowd are reacting to this too. هذيك اقسم بالله غير ما فهمت كيف عطاها. Concentration levels وقت حسبوا انا بالعاني ندير هكا، والله ماني بالعاني ندير هكا. could yet yield a winner. هما راهم ما كيراطو بال. الضغط الجو. لا لا لا، كيفاش راهم يلعبوا؟ ترزن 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 And the chase is on. ترزن ترزن. Andre Silva! Oh, he's really drilled it. اللي ماركوش impossible قاعد الفرص. Keeper felt he had that حيندموا covered. Some of the حيندموا ليك. crowd were less convinced. ليكم It was حيند. really well drilled. حيندموا. So nearly came off for him. وراح. Yeah, he's been at the center of a lot of things, شوف hasn't he? الندم And كيفاش. mostly شوف good, شوف I شوف should add. شوف كيف ندموا. شوف Going through. شوف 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 Diarra شوف. for the cross. يا ودي هذيك صوتي لهذيك سبقاتو على بالي mais صوتي باينه بلي نحن نوزع فما. They're calling on شوف all their باش resources. تفهمي. شوف غلطة حياتك. Oh, no, that's not the ball he wanted. Bernardo no no Silva. no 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 no، بقات دقيقة. الصمود Suarez. الصمود المتكركر. That's it. We're going to get آه. 20 minutes more. ما تحسيش. It's been a hard-fought game, Peter. There's مانيش متوقعها مباراة، انا متوقعها مباراة تكون فيها اهداف، mais النتيجة مليحة يبقى لها chance المروك، بصح اذا خسرت ما يبقى لهاش. نشوفكم ان شاء الله في الماتش الجاي اللي هو الاوروغواي contre السعودية في الفيفا. till that.